فلما الاهل بيكبروا بيبقوا لوحدهم. فده بيخلي عندهم شعور انا محتاجك تقعد جنبي. تلاقي ابويا مثلا او اي حد تلاقيه بيسالك اسئله انت تبقى زهقان من الاسئله. يقول لك هو انت كنت فين؟ هو انت كنت بتعمل ايه؟ فتلاقي الردود بتاعتك ردود مستفزه. ليه؟ عشان انت غبي. انت ما انتش فاهم. انت مش مدرك ده دلوقتي. انت هتدرك ده لما تكبر يبقى عندك 60 سنه وابنك يعدي، فانت عايز تساله بس وتتكلم معاه تقول له ايه؟ ايه؟ مجرد الكلام مش لسبب. مش لسبب خالص. هو مش عايز يعرف عنك حاجه اصلا. هو مش عايز يعرف انت عملت ايه في الشغل، ولا هو مش عايز يعرف ده. هو عايز يتكلم معاك، عايز يسمع صوتك. مش عايز يسيبك، هو عايز يفضل قاعد جنبك. فتخيل بقى ان انت تكسر نفسك وترغم نفسك وترد عليه وتتكلم معاه حتى لو انت مضغوط من جواك. ما هو ده البر بقى. فمن جوايا يبقى مبسوط. فاهم؟ انا مبسوط جدا.